قول مساء الخير، مساء الفل عليكم حبايب قلبي، يا احلى مشتركين بالعالم. هواي يطلبون عندي بالتعاليق شلون نحمل الاغاني بالايفون اللعبة يلا لودو. تمام حبايب قلبي، راح اشرح لكم اياها بطريقة سهلة ومفصلة كلش. تمام، اهم شيء انه تنزل، او كل واحد اكيد عندكم برنامج طرب اللي هو يحمل الاغاني من اليوتيوب. جماعة الايفون هاي هاي هاي. تمام يا عيني، تنزل لي ادارة الملفات اللي هو بصف الطرب، جاي تشوفونه، بس تكتب ادارة الملفات يطلع لك بال Apple Store. تمام، اول خطوة نخطيها ندخل الى طرب، ندخل على اليوتيوب، اي اغنية تريد تبحث عليها تجي هنا على هاي الايقونه، تبحث الاغنية اللي تريدها، تحمل الاغنية، راح تلقيها بملفاتك. مثلا نضرب مثال، مثلا نزلنا اغنية مرتضى العبودي او اي اغنية اللي انت نزلتها. اول خطوة تسويها تدخل لي على هاي ثلاث خطوط، تدخل على هاي ثلاث خطوط راح يطلع لك رابع اختيار، تحويل الى صوت. اول شيء تحوله الى صوت. تمام، انا محوله صوت لذلك ما يتحول. هاي الخطوة الاولى. الخطوة الثانية كذلك ترجع عليها بعد ما تحولها صوت، هم على ثلاث خطوط على يسار الشاشة تضغط عليها، تسوي لها مشاركة. مشاركة وين راح تكون المشاركة؟ الى ادارة الملفات، هذا البرنامج اللي قلت لكم عليه قبل شوية تحملوه. تعطيه إدارة الملفات، لا لك تم النقل بنجاح. نروح وين نروح هسه؟ ندخل إلى إدارة الملفات. إدارة الملفات، تمام يا عيني، راح نروح على ملفاتي، راح نلقي مرتضى العبودي اللي أغنية اللي حولناها اللي هنا موجودة قدامنا. راح نرجع الخطوة الثالثة كذلك على أيقونة، تشوفون الاختيار الأخير تحويل إلى MP3، نحولها من صوت إلى MP3. شوف جاي تتحول من صوت الى MP3، لان يلا لودو ما تحمل اغاني الى MP3 فقط. تم التحويل بنجاح. هسه شو نسوي؟ نروح ندخل على اللعبة. طبعا اللي ما يعرف، انا ال room اللي اتواجد به على مدار 24 ساعة room منوعات الشامخ، ID ال room 10 11 12، يعني 1 0 1 1 1 2. ال room شو اسمه ال owner ال room سامي الخالدي، طبعا سامي الخالدي ابو المواقف الطيبة. تمام يا عيني، هذا حسابي حجي مصطفى مستوى 40. حبايب قلبي، اي واحد يريد ذهب يراسلني بال room الخاص. تمام يا عيني، مثل ما قلت لكم ID ال room 10 11 12، وحياكم الله ب room منوعات الشامخ. تمام حبايب قلبي، نجي ندخل على ال room. راح ادخل على room ي. طبعا من ندخل على room ي، او خل ادخل على room نا، هذا room نا، بس من راح ادخل على ال room راح ينقطع الصوت. تمام، راح اسوي الطريقة كالتالي بدون صوت، بس اتبع الاشاير. اول ما نطب على ال room نروح على الموسيقى ونروح ننسخ الرابط ونطلع. تمام، راح ندخل لل room. تمام يا عيني، شفتوا نسخنا الرابط مال اللعبة. نجي ندخل السفاري، نخلي الرابط ننطيه لصق. تمام يا عيني، لان غلقنا اللعبة راح ارجع مرة ثانية، لازم ما نغلق اللعبة. او والله خلينا نجرب، لانه مرات يصير يتقلش. نلصق الرابط، اي لازم اللعبة تبقى مفتوحة حتى تنقل. المهم راح ارجع اعيد المحاولة، راح ادخل ال room ي، راح انسخ الرابط وارجع اخليه بسفاري واتبع الخطوات. نجي نلصق هنا. اوه نسيت المفتوحة اللعبة، استغفر الله استغفر الله، عذرونا شوية دايخ والله العظيم، كنت بروليت وصايرة هوسة. ندخل لل room. تمام حبايب قلبي، هسه تطلع لنا هيجي. دخلت ورحت، تجي على هاي المربع الازرق، تدوس عليه، اختيار ملفات، وتختار اي اغنيه، تدوس عليها، راح يطلع لك هذا المربع اصفر. نضغط على المربع الاصفر، اوتوماتيكيا الاغنية راح تتحول للعبة وراح تلقيها بالموسيقى. وفضلا وليس امرا، اللي كل ما مشترك بالقناة يسوي اشتراك ولايك حلو مثل وجوهكم الطيبه. واذا اي واحد يعتاز هدايا وجوائز يشرفنا بروم منوعات الشامخ ويقول اني جايكم من قناة اليوتيوب، راح ياخذ هدية من حج مصطفى. وتحياتي لكم وفديت ربكم واحبكم واموت عليكم.